Passons maintenant aux choses sérieuses. وغادي نشوفوا في أول étape comment réaliser le bilan financier. D'accord? أول حاجة تيكونوا عاطينا في un exercice يعطيونا le bilan comptable de l'entreprise à une date donnée. D'accord? يعطيونا le bilan comptable تيطلبوا منا premièrement dresser le bilan financier ou bien présenter le bilan financier de l'entreprise. حنا غنعرفوا دابا étape par étape كيفاش نقادو le bilan financier. أول حاجة خصكم تعرفوا باللي باش ندوز من le bilan comptable le bilan financier, il est très important de établir un tableau اللي كيتسمى le tableau de redressement et de reclassement. ما غنقول لكم حتى حاجه على هذا الطابلو هذا غادي نشوفوه à travers un exemple. ناخذوا l'exemple ديال واحد البيلان ديال une entreprise X, d'accord? Il est présenté au 31/12/2019. هاد لو بيلون هذا غتكونوا ديجا شفتوه في لابارتي ديال لي كات سينتيز وشفتوا كيفاش تيكون لاكتيف كيفاش تيكون باسيف. توجور في لاكتيف تلقاو عندنا لو بروت amortissement ou bien provision عاد لو نيت والباسيف تلقاو ديريكتومون عندنا لي مونطون. داكوغ دونك هنا هاد البيلون هذا كيتكون من لاكتيف ايموبيليزي اكتيف سيركولون تريزوري اكتيف فينانسمون بيرمانون باسيف سيركولون تريزوري باسيف. هنا ما عندنا حتى شي يخرج في التريزوري باسيف سي نيل. داكوغ وعطينا دي انفورماسيون كومبليمونتير قراهم عليكم. لا بروميير انفورماسيون قلنا لا فالور ريال دو فون كوميرسيال كتساوي 3,400,000 dirhams. Stock outil des marchandises 100,000 dirhams. Les emprunts sont à rembourser à raison de 10% dans 6 mois. Les dividendes d'un montant de 300,000 dirhams sont distribuables dans un délai de 2 mois. Les TVP, c'est-à-dire les titres et valeurs de placement, sont facilement négociables. Et des provisions pour risques et charges de 6,000 dirhams correspondent à un risque à moins de 6 mois. هنا je vous invite نسلي ديجا شايفين لو طابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون ديروا بوز لا فيديو وسيروا قادوه. داكوغ سينون الناس اللي باقي ما فاهمينش لو طابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون حنا نخدمو ايتاب باغ ايتاب. مي سي فو بلاي الناس اللي ديجا شايفينو ديروا بوز لا فيديو وديك الساعه غادي تستافدوا اكثر. كيفاش كنبريزونطيو هاد لو طابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون؟ اول حاجه هو هذا. داكوغ كيكون فيه دي زيليمون اللي غنشوفوهم ايتاب باغ ايتاب. تيكون هنا عندنا 4 كولون اللي عندهم علاقه بالاكتيف 3 كولون اللي عندهم علاقه بالباسيف. عندنا هنا لاكتيف ايموبيليزي ستوك كريونس تريزوروري اللي غتلقاوهم في دوطر اوفراج تيبدلوا ليهم الانتربيلاسيون تيسميو هنا الفالور ايموبيليزي ستوك تيسميو فالور ديكسبلوطاسيون لي كريونس فالور رياليزابل و لي تريزوري فالور ديسپونيبل. هاد لي دو انتربيلاسيون سون كوريكت انا جو بريفير هاد لي بروميير هادو مي توجور عرفوا هاد لي دوزيام باش ما تلفوش. وعندنا هنا لي كابيتو بروبر les dettes à long moyen terme et les dettes à court terme. D'accord? هذا هي كيفاش كنبريزونطيو لو طابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون. اول اليمون كنحطو لي توتو كونطابل يعني تنحط لي فالور اللي عندي في البيلون كونطابل. تري بيان. كيفاش غندوزو من هاد لي فالور اللي عندي هنا لهاد الفالور نعمرهم هنايا؟ نمشيو ايتاب باغ ايتاب. ناخذ واحد السيلو ناخذ هذا. داكوغ انتبهوا معايا نوريكم واحد لي زاسيس باش تبقاو تحطوا لي مونطون عمركم ما تغلطوا فيهم. داكوغ اول حاجه سهله طالبين مني لاكتيف ايموبيليزي اللي كان عندي في لو بيلون كونطابل. هنا عندي لي توتو اكتيف ايموبيليزي ولكن كاين اللي غيتلف ما يعرفش واش يحط لو بروت ولا يحط لو نيت. عمركم ما تخدموا بلو بروت توجور كناخذ لو مونطون ديال لو نيت. دونك بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي هنا غنحط هاد لو مونطون اللي كاين في لو نيت اللي هو 4,576,250. جبت شي شويه مي داكوغ. دوزيامون طالبين مني لو ستوك اللي عندي في لو بيلون كونطابل. لو ستوك فين تيكون في لاكتيف سيركولون. داكوغ هنا لاكتيف سيركولون عندنا فيه marchandises, clients et comptes rattachés, état débiteur, compte de régularisation d'actifs, titres et valeurs de placement. اللي تلف ستوك شنو الحوايج اللي كيدخلوا في ستوك يمشي للبلان كونطابل لا كلاس 3. اي حاجه كاينه في لا كلاس 3 سي دو ستوك. الا شفنا هنا عندنا غير ان سول ستوك اللي هو ستوك دو مارشانديز. توجور شنو هو لو مونطون اللي غناخذ لو نيت. عمرني يمكن ناخذ لو بروت غناخذ لو نيت. دونك لا فالور ديالو هي
773,000. تري بيان. هنا طالبين مني لي كريونس. لي كريونس حتى هما فين تيكونوا في لاكتيف سيركولون. غنوريكم دابا واحد لاسيس باش عمركم من التلفون. اول حاجه حطيتو المونطون ديال ستوك ياك، يعني تهنيتو من هاد المارشانديز. اي حاجه من غير ستوك كتدخل في لي كريونس اي كومبري لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. باش نسهل عليا لاطاش نخدم بذكاء. اش غندير؟ ناخذ لو توتال ديال لاكتيف سيركولون، ستادير لو توتال نيت اللي هو عندي هنا 2,169,000، وغادي نقص منه هادشي اللي حطيت في ستوك اللي هو 773,000. شحال غيعطيني؟ عطاني 1,396,000. داكوغ، هذا هو المونطون اللي غنحط في ستوك. لا تريزوريري نمشي لو نيت، ما عنديش فيه مشكل. لا تريزوري اكتيف نمشي لو نيت، هو هذا، هذه هي لا فالور. دونك 2,300,000 نحط هنا. دونك 2,300,000. الا بغيتو تاكدوا اكثر خاصكم فاش تجمعوا هاد التوتال هذا، هاد لي مونطون كاملين، يعطيكم لو توتال ديال لاكتيف اللي هو هذا. خاص يعطيكم هاد لا فالور هادي. سي ديجا فيريفي بلا ما نطول لا فيديو. خاصكم يعطيكم 8,748,250. داكوغ. نمشي دابا لا ميم شوز، نمشي لي كابيتو بروبر اللي كاينين فين في باسيف. شوفوا معايا هنا الباسيف شنو عندي فيه. عندي فيه الكابيتال سوسيال او بيرسونيل، عندي فيه لي ريزيرف ليغال، لي زوطخ ريزيرف، ريزولتا نيت دو ليكزارسيس. عندي هنا اوتر ديت دو فينانسمون، وعاطينا واحد الانفورماسيون على هاد لي زوطخ ديت دو فينانسمون. قالنا هاد لي زوطخ ديت دو فينانسمون فيهم uniquement لي زومبران auprès des établissements de crédit. داكوغ. وعندي لي بروفيزيون بور ريسك. دونك اول حاجه خصني نلقى لو مونطون دي كابيتو بروبر اللي تلف. غنمشي ل بلان كونطابل، نمشيو لا كلاس 1. شنو هما لي مونطون اللي تنحط هنا؟ تنحط هنا لي مونطون ديال لي كابيتو بروبر، وكنزيد عليهم لي كابيتو بروبر اي اسيميلي. داكوغ. لي كابيتو بروبر هادو اللي كاينين هنا، اي لي كابيتو بروبر اسيميلي. الا خديتو لو بلان كونطابل شفتو فيه مزيان، شنو اللي داخل عندي هنايا؟ عندي كابيتال سوسيال او بيرسونيل، دونك غناخذ 7 مليون، وفيه لي ريزيرف ليغال، دونك غناخذ 15,000 درهم. عندي لي زوط ريزيرف غناخذ 40,000 درهم، وعندي الريزولتا نيت دو ليكزارسيس. حد هنا هادشي كله كاين في لي كابيتو بروبر، وكاين في لي كابيتو بروبر اسيميلي. دونك غنجمع لو مونطون ديالهم. كالكول. انا هادشي كامل كنديرو قدامكم ايتاب باغ ايتاب باش حتى واحد ما يبقى يتلف. دونك عندي 7 مليون تري بيان تيبان، زائد 15,000 ديال لي ريزيرف ليغال، زائد 40,000 ديال لي زوط ريزيرف، زائد 481,725 ديال الريزولتا نيت دو ليكزارسيس. نجمعو التوتال هو هذا، ولا غنحطوه في لي كابيتو بروبر. هو 7 مليون و536,725. داكوغ. دوزيامون طالبين مني لي ديت ا لون موين تيرم، يعني لي ديت اللي عندهم واحد لا ديوري سوبيريور ا ان ان. فين تيكونوا هاد لي ديت ا لون موين تيرم؟ تيكونوا في الفينونسمون بيرمانون. باش نسهل عليا انا لاطاش، اوليو باش نبقى عاوتاني نحسب لي زيليمون اللي غيدخلوا في لي ديت ا لون موين تيرم، ناخذ الفينونسمون بيرمانون توتال ديالو ونقص منه هادشي اللي حطيت في لي كابيتو بروبر، حيت هادشي بجوج الا جمعت التوتال ديالهم غيعطيني التوتال كامل ديال الفينونسمون بيرمانون. دونك غناخذ التوتال ديال الفينونسمون بيرمانون اللي هو 300,104,725، غنقص منه هادشي اللي حطيت في لي كابيتو بروبر اللي هو 7,536,725. شحال عطاني؟ عطاني 568,000. هادو هما لي ديت ا لون موين تيرم. داكوغ. وغنمشي عند لي ديت ا كور تيرم. عقلوا معايا هنا شنو كيدخل في لي ديت ا كور تيرم. انا نكتبها لكم. كيدخل التوتال ديال باسيف سيركولون
زائد توتال ديال تريزوريري باسيف. صافي. دونك لي ديت ا كور تيرم كيتكونوا من توتال ديال باسيف سيركولون زائد توتال ديال تريزوريري باسيف. نمشيو هنا. شحال باسيف سيركولون؟ التوتال ديالو 643525. تريزوري باسيف نول. كون كان فيها شي مونطون كنا تا هو غناخدو بعين الاعتبار في لي ديت ا كور تيرم، مي هنا عندنا نول. دونك غناخد اوتوماتيكمون لو توتال ديال باسيف اللي هو 643525. الا تبعتو هاد لي ريغل هادو عمر ما غيكون عندكم شي مشكل في لي طوطو كونطابل. عاوتاني باش نتحقق خاص هاد التوتال هاد ديال هاد لي مونطون 3 يعطيني التوتال ديال الباسيف اللي هو ايغالمون كيساوي التوتال ديال لاكتيف. داكوغ. دونك هنا خاص تخرج عندي ايغاليتي ما بين هاد لي مونطون 4 اللي كيكونوا ليا لاكتيف وما بين هاد لي مونطون 3 اللي تيكونوا ليا لو باسيف. هذه هي اول ايتاب كنديرها في لو طابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون. شنو هي لا دوزيام ايتاب؟ شوفوا هنا غنحطوا لكم هنا في لا بواط دو ديسكريبسيون صندوق الوصف. انا تيجي عليا مهم. هاد الريزومي هاد الطابلو هذا كيلخص كاع لي كان اللي ممكن تحطوا لكم في الطابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون. دونك جو في فير دو مون ميو باش نخليه لكم انبوكس. شنو عندنا في الطابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون؟ قال لك ابري لي توتو كونطابل اول ايتاب هو لاكتيف فيكتيف. تكونوا ديجا سمعتوه اللي هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. سون دي زيموبيليزاسيون اللي ميمكنش نعاود فيهم البيع. داكشي علاش تسميهم اون نون فالور، هما عباره على دي دوكيومون على وثائق. اش غندير هاد لاكتيف فيكتيف؟ لا ريغل ديالو كنحيدو كنقص المونطون ديالو من الفالور ايموبيليزي اللي هو لاكتيف ايموبيليزي وتنقص لا فالور ديالو من لي كابيتو بروبر. هادشي اللي غنديرو دابا. هاد لاكتيف فيكتيف راه ما تعطيوش ليكم، كيعطيوهمش ليكم في لي زانفورماسيون. عقلوا عليها توجور ابري لي توتو كونطابل تندوز لاكتيف فيكتيف. وغنمشي لهنا عرفتي تسميني معكم روينه. اوكي غنمشي لهنا. اول ايتاب هو لاكتيف فيكتيف اللي هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. واللي ما عرفش لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور الصديق ديالكم توجور راه هو لو بلان كونطابل راه جامع كلشي. الا مشينا لو بلان كونطابل ومشينا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور وقارناهم مع هادشي اللي عندي في البيلون كونطابل غنلقى عندي غير اون سول ايموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هما لي فري بريليمينير. لي فري بريليمينير توجور كناخذ لو مونطون نيت. اعتبروا بحال هاد الكولون ما كايناش، كاين غير لو نيت. صافي. دونك لي فري بريليمينير لا فالور ديالهم هي 45000 درهم. دونك غنقص ندير هنا هاد لي سين نديرهم لكم كولور ديفيرونت. دونك غنقص 45000 درهم من لاكتيف ايموبيليزي وغنقص لا ميم فالور غنقصها من لي كابيتو بروبر. داكوغ. ودابا غادي نمشي نقرا شاك انفورماسيون ان بار ان ونعمر منها الطابلو. نمشيو لاول انفورماسيون. نحاول نقاد بحال هكا باش تشوفوا كلشي. نمشيو لاول انفورماسيون. l'information الاولى قلنا la valeur réelle du fonds commercial égale à 3,400,000 dirhams. شو الفون كوميرسيال؟ شحال لا فالور اللي عندنا هنا في البيلان؟ 3 مليون. alors que la valeur réelle ديالو يعني الفالور الحقيقيه ديالو هي 3,400,000 درهم. شنو غنلاحظوا؟ اول سؤال غنسول راسي، هاد الفون كوميرسيال لا فالور ديالته واش تزادت ولا نقصات؟ الا قارنا 3 مليون اللي عندي في البيلان كونطابل مع لانفورماسيون هي 3,400,000 غنلاحظ باللي عندي اون اوغمونطاسيون. دونك لا فالور ديال الفون كوميرسيال تزاد. اش كتسمى هادي؟ كتسمى اون بلو فاليو. بلو فاليو. غنمشي هنا اول حاجه في الطابلو غنكتب فون كوميرسيال. انا غنلخص حيت ما عنديش ليسباس بزاف وغندير اونتر بارونتيز بلو فاليو. طونك لا فالور تزاد دونك عندي بلو فاليو. دونك السين اللي غيكون عندي سي بلس. فون كوميرسيال فين تيكون في لاكتيف ايموبيليزي. دونك غتزاد لا فالور في لاكتيف ايموبيليزي. شحال تزادت؟ الا خدينا 3,400,000 ناقص 3 مليون سي 400,000 درهم. دونك تزادت عندي واحد 400,000 درهم. صافي. داكشي اللي تزاد هنا خاصو يتزاد حتى في لي كابيتو
بروبر. هذه هي لا ريغل ديال لي بلو فالو وغنشوفوا حتى لي موان فالو. اللي تزادت كل فالور مثلا نقصات دونك غنديروا موان 400000 درهم، غتبان عندي حتى موان 400000 درهم في لي كابيتو بروبر. هنا عندي اون اوغمونطاسيون دونك غنمشي لي كابيتو بروبر وندير اون اوغمونطاسيون ديال 400000 درهم. هادشي كامل غادي تلقاو عندكم هنا à retenir. Très bien. On va la deuxième information. Stock outil, le stock outil. Stock outil des marchandises égale à 100 000 dirhams. باش نفهم ستوك اوتي خصني نعرف شنو هو بعدا. ستوك اوتي هو عباره على واحد لو ستوك، واحد النسبه من لو ستوك اللي لونتربريز ما كتبغيش تليكيديها، اللي ما كتبغيش تبيعها، كتبغي تخليها عندها في لونتربريز ا تيتر دو ريزيرف، بحال واحد الاحتياط باش عمرها ما يكون عندها ان ستوك نول. داكوغ. دونك هاد ستوك هذا تيبقى عندي في لونتربريز بور اون بيريود سوبيريور ا ان ان. وحنا الا كنتو ضابطين لو بيلون راه اي حاجه كتبقى في لونتربريز بور اون بيريود سوبيريور ا ان ان بلاصتها سي لاكتيف immobilisé. Donc هاد ستوك اوتي كتبوه ستوك اوتي ما خصوش يبقى في ستوك، خاصو يدوز ليا لاكتيف immobilisé. غير لا لوجيك اللي خدمتو بها غتعرفوا بلي خصنا نقصوا هاد 100000 درهم، خاصني نقصها من ستوك وخاصني نزيدها في لاكتيف immobilisé. D'accord? وغنمشي l'information suivante. Les emprunts اللي فين تيكونوا اللي عندي هنا داكوغ، واللي قلنا في l'information uniquement les emprunts auprès d'établissements de crédit، يعني اللي كاينين هنا les autres dettes de financement. Les emprunts sont à rembourser à raison de 10% dans 6 mois. شنو كتعني هاد l'information؟ elle est très simple. قلنا 10% des emprunts اللي عندي هنايا في الفينانسمون بيرمانون، يعني اللي دخلوا في الكالكول ديال لي ديت ا لون موين تيرم غادي نخلصهم بور اون بيريود دو 6 موا. اي حاجه كتكون في لي ديت ا لون موين تيرم تكون عندها واحد لا دوري دو رامبورسمون كي سوبيريور ا ان ان، يعني اوتوماتيكمون سوبيريور ا 6 موا. ولكن هنا خاصنا هاد 10% من هاد لي زومبران ما بقيناش نخلصهم على واحد لا بيريود اللي كبار من عام، لا، ولا خصني نخلصهم في واحد البيريود ديال 6 موا. دونك لا لوجيك اش كتقول؟ هاد 10% من هاد لي زومبران مخصهاش تبقى في لي ديت ا لون موين تاعها، فين خاصها دوز؟ فوالا خاصها دوز لي ديت ا كور تيرم. وغنكتب هنا زومبران، سمحوا لي تنكتب هادشي ميل حيت انا اصلا ما كنساش مزيان. لي زومبران ا موا دان نو، حيت لا ديوغي ديالهم هي 6 موا ولاو ا موا دان نو. شنو غندير باش نحسبهم بعدا؟ خصني نحسب ديك 10%. كالكول لي زومبران شحال لا فالور ديالهم؟ سي 550000 fois 10 sur 100 غتعطينا 55000. دونك اش غندير؟ غادي نقص 55000 من لي ديت ا لون موين تاع، وغادي نزيد لا ميم فالور في لي ديت ا كور تاع. Très bien. D'accord? وغندوزو l'information suivante. Les dividendes d'un montant de 300 000 dirhams sont distribuables dans un délai de 2 mois. شنو هما les dividendes؟ Les dividendes قلنا هما la rémunération des actionnaires. اي واحد ياخذ دي زاكسيون ديال لونتربريز ديالنا فاش كنربحوه معانا، هذيك لا فالور اللي كنعطيو فاش كيربح معانا كنسميوهم دي ديفيدوند. هاد لي ديفيدوند كيتحسبوا سور لا باز دو كوا؟ كيتحسبوا سور لا باز دو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس. دونك نقدر نعطيهم لكم ديجا ان مونطون ديجا كالكولي ويقولوا لكم واحد البورسونتاج من الريزولتا نيت دو ليكزارسيس. هاد الريزولتا نيت دو ليكزارسيس فين دخلات؟ في الحساب ديالاش؟ دخلات في الحساب ديال لي كابيتو بروبر. دونك لي ديفيدوند نورمالمون تيكونوا داخلين في لي كابيتو بروبر. ودابا قال لك في لانفورماسيون غادي نعطيهم لي زاكسيونير في واحد الديلي ديال 2 موا. دونك غيدوزو من لي كابيتو بروبر غيدوزو ليا لي ديت ا كور تيرم. دونك غنمشي نكتب عندي هنا لي ديفيدوند
كاينه لا فالور ديالهم selon les informations. les dividendes 300 000 dirhams. Donc غادي نقص 300 000 dirhams من les capitaux propres وغادي نزيد la même valeur في les dettes à court terme. قالت لنا deux informations. L'information suivante concerne les titres et valeurs de placement. قلنا هاد les titres et valeurs de placement sont facilement négociables. déjà شرحناها شفنا واحد l'exemple pareil وشرحناه. donc هاد les TVP مني ولاو facilement négociables ولا facilement cessibles. d'accord يقدر يقول لكم négociable يقدر يقولوا لكم cessible, c'est-à-dire سهل اننا غادي نبيعوهم وغادي يوليو لنا sous forme d'argent ما يبقاوش sous forme de titres. شنو غنديروا اليوم هنايا؟ دونك هاد لي تي في بي فين داخلين في الحساب ديالاش شرحناها قبيله، داخلين في الحساب ديال لي كريونس. دونك لي تي في بي داخلين معنا في لي كريونس ودابا فين غيوليو في لا تريزوروري. شحال لا فالور ديال لي تي في بي؟ نرجع لهنايا لي تي في بي توجور غناخذ لو نيت. دونك لي تيتر اي فالور دو بلاسمون لا فالور ديالهم هي 195,000. دونك اش غندير هنا؟ غادي نقص 195,000 من لي كريونس وغنزيد لا ميم فالور في لا تريزوروري. داكوغ تري بيان. شنو غادي نسميوهم؟ غنسميوهم titre et valeur de placement facilement négociable. Très bien. وندوزو بقات لينا اخر انفورماسيون. قلنا les provisions pour risques et charges de 6,000 dirhams correspondent à un risque à moins de 6 mois. اول حاجه غنصور راسي فين كاين هاد لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج. هما كاينين هنا. داكوغ هنا عندنا السلاف من هاد 18,000 ماشي لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج كاملين، نو غير واحد 6,000 من هاد 18,000 درهم. دونك اول حاجه هاد لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج اللي هي هاد 6,000 هادي داخله فين؟ واش في لي ديت ا كور تيرم ولا ا لون موين تيرم؟ لا لوجيك كتقول راهم داخلين في لي ديت ا لون موين تيرم، ولكن هاد لي بروفيزيون كوفر واحد لو ريسك كي ا موين دو 6 mois. Les provisions اللي تيكونوا هنا couvrent un risque qui est généralement supérieur à un an. اما les provisions اللي تيكونوا هنا في الباسيف سيركولون couvrent واحد لو ريسك qui est inférieur à un an، يعني 6 mois 4 mois 3 mois etc. دونك واحد 6,000 ما بقاش لوجيكمون خصها تبقى داخله في لي ديت ا لون موين تيرم، ولا فين خصها تدوز في لي ديت ا كور تيرم. دونك غادي نقص 6,000 dirhams من les dettes à long moyen terme وغنزيد la même valeur في les dettes à court terme وغنسميهم provision pour risques et charges à moins d'un an. Une fois كنساليو كاع لي انفورماسيون هما ولاو عندنا هنايا في الطابلو دو redressement دو reclassement y compris توتو كونطابل y compris l'actif fictif. اخر مرحله هي خاصني نحسب لي طوطو فينانسي. كنبقى نازل من هنا ومن هنا ومن هنا. انا غنوريهم لكم دابا في الكالكولاتريس نبدا نحسبوهم اونصومبل. دونك اول نحسبوا انا غير كرون باش مطولش عليكم لا فيديو ديجا طوالت. غنحسب غير هاد الاولى هادي ونحط لكم التوتال اوتوماتيكمون غتعرفوا كيفاش تحسبوا. اول فالور كناخذ هو ديال الطوطو كونطابل. دونك عندي هنا 4,576,250. داكوغ عندي هنا ناقص. دونك عندي ناقص حتى في الكالكولاتريس ناقص 45,000. هنا عندي زائد. دونك غندير زائد حتى في الكالكول 400,000. وعندي هنا زائد حتى هي زائد في الكالكول 100,000. شحال غتعطيني؟ 5,031,250. وغنحط لا فالور ناخذ شي كولور ديفيرون. دونك 5,031,250. pareil pour toutes les colonnes. Donc tout simplement كملت الكالكول بالكالكولاتريس. دونك هنا عندنا لي مونطون اللي غيكونوا في لا بارتي اكتيف، هادو هما لي مونطون اللي غيكونوا في البارتي باسيف.
باش تحققوا خاص توجور التوتال ديال هاد لي 4 كولون اللي عندهم علاقه بالاكتيف يساويو لو ميم توتال ديال لي مونطون اللي عندي في باسيف. توجور ديروا هاد المرحله قبل ما دوزو لو بيلون فينانسي. نتمنى نكون عاونتكم باش تفهموا مزيان، وغادي نخلي واحد لا فيديو بحدها بالبيلون فينانسي باش ما نطولش عليكم لي فيديو. ما تنساوش اي كيستيون اي ريمارك اكسيتيرا خليوهم ليا في لي كومونتير. Je vais faire de mon mieux pour les lire كاملين ان شاء الله. و merci d'être attentive.